عم تحلمي تكوني مذيعة؟ ما في حلم ما بيتحقق. ثقتك بنفسك هي كل اللي بتحتاجيه. بمركز أورينت للتدريب رح ناخد بإيدك لتحترفي كل مهارات التقديم التلفزيوني. هاي فرصتك لتكتشفي هالعالم الشيق. إذا عندك الشغف الكافي مو بس رح تنجحي، أنت رح تتألقي. أهلا بكم مشاهدينا في هذه النشرة.